بادرت المؤسسة الشبانية الجوارية ببلدية تزمالت بولاية بجاية بالتنسيق مع ديوان الشباب بمعية الأسرة الثورية والسلطات المحلية إلى تنظيم برنامج احتفالي مميز تخليدا للروح الشهيد أوشيها الحلو الذي سقط في ميدان الشرف. السي نساد سلفرح ضم تزمالت bon pour baptiser l'établissement هنا ال CSP تزمالت au nom de Ouchiha Lahlou, c'est un شهيد, c'est un ancien boxeur durant la guerre de libération. نهقد المنداد 5 juillet كي نهقد القديش داكي غورنا et aussi نسعى un grand tournoi de tennis de table عندي الدرزن تغورنا هذاك 14 تغيوانين قلاويين في قايث. إلى جانب هذا وتزامن الاحتفال بعيد الاستقلال والشباب تم تنظيم دورة رياضية في التنس الطاولة بمشاركة عدد من الفرق قدمت من 14 بلدية بإقليم الولاية. نسد نلعب tennis de table ذاك تزمال كش حتى نس participer نلعب نسدريب قبو قندوزا نسدريب نلعب تسياق تسواحت نسد نخدم نلعب tournoi ذاك الزمالت ان شاء الله نربح انا اللي national. الاستعدادات للاحتفال بعيد 5 جويلية عيد الاستقلال والشباب تجري على قدم وساق بأغلبية بلديات الولاية التي سخرت الإمكانات اللازمة لهذا الحدث.